النسر هو طير لاحم مفترس. باستطاعة النسور ترك الحقول نظيفة وجعلها صحية من دون ترك أي رائحة للجثث أو أي أثر لها. الرعي عنصر أساسي في هذه الأراضي الهادئة، والرعاة مطلعون بما يكفي على أعمال هذه الطيور الكناسة. فوق النهر وفي محيطه يمكن رؤية خيال النسور الكناسة التي تحلق في السماء. يمتد المتنزه الطبيعي تحت ناظر النسور، وتحمي أطرافه مجموعة من الحيوانات والنباتات التي تسكن في أجمل الأماكن في كاستيلون. في قلب سيغوفيا في المنطقة الجنوبية يساهم المتنزه الطبيعي الذي تبلغ مساحته 5037 هكتارا في حماية التعرجات المنحوتة في الصخر من جراء النهر المتدفق، وتكسوها عدة أنواع من النباتات وأشجار العرعر وأشجار الصنوبر أو المحصول، وفي أسفلها تنمو أخشاب الحور ويتدفق النهر بهدوء. باختصار، تتعدد الأنظمة البيئية وتشكل عالما صغيرا ومتنوعا. من الجلي أن نسور غريفون هي عنصر مهم في كل الأوقات وفي حياة هذا المتنزه. فصل الشتاء هو وقت تودد النسور، فالأزواج تطير في وقت متزامن وتقوي الروابط لبدء فصل التربية من جديد. هما ينشئان فورا منزلا غير ثابت في سلسلة صخور تحت الماء أو في فجوة صغيرة قرب الشاطئ في أعلى الممر الضيق، لأن النسور غريفون ستطير عما قريب. بعض الإناث تعتني بالبيض في نهاية شهر كانون الأول، وفي نهاية شهر شباط أو عند بداية شهر آذار تخرج الصغار معرة. في الممرات الضيقة في المتنزه يفقس حوالي 600 زوج من النسور كل سنة. هذه هي مجموعة كبيرة من الحيوانات التي تقطن بننسولا. لكن نسور غريفون ليست الطيور الوحيدة، فالبومة جارة الأرض غير المحروثة هي أيضا مهتاجة، فعند حلول الليل نسمع صدى ندائها في زوايا المتنزه. هكذا يميز الذكور أرضهم خلال ليالي الشتاء. ولكن في الوقت الحاضر تعد النسور هي الكائنات الأساسية في هذا المكان. يعتبر الإنسان أيضا من سكان هذه الأمكنة منذ آلاف السنين، ولقد وجدت آثار الإنسان على عدة بقع داخل المتنزه، وتبرز بعض الكهوف بقايا الرسوم التخطيطية. من الواضح أن القبائل في العصر البرونزي سكنت في الكهوف ومحيطها منذ 6000 سنة تقريبا. فالوادي الضيق كان مكانا آمنا ومريحا ويوفر منزلا ثابتا، حيث بإمكانهم صيد الطيور والأسماك أو رعي القطيع في الجوار. هذه الوديان الضيقة تجذب البشر بطريقة قوية وغريبة، وهم يقصدونها بسبب جمالها وتوفر أسباب الحياة فيها.
في مياه البحر الدافئة تندمج كميات كبيرة من المرجان وحيوانات أخرى، ومع مرور العصور تكدست أطنان من الرسوب تحت البحر الاستوائي في أعماق المياه الضحلة، وتحولت هياكلها الكلسية إلى صخر بعد آلاف السنين. بعد اختفاء البحر القديم، أخذ النهر المتدفق غير المسمى بعد يطمر الصخر المشبع بالماء، وحتى اليوم ما زال النهر يتدفق ويقولب سريره. الوديان الصغيرة أشبه بجرف يحفر النجد، فتغمره المياه كما لو أن الهواء لم يقترب منه أبدا. وتشكل الصخور حائطا عمقه 10 أمتار يقف في وجه النهر والأحجار. في المناطق المرتفعة نشاهد كمية من الصخور ذات أشكال قرنفلية ومواد رقيقة، إنها معروفة بحجر سيبولفيدا القنفري اللون، وقد استخدم في الحرف لعدة قرون، ولقد زينت عدة أجيال من البنائين قصورها ومنازلها الضخمة بأعمالها الهندسية. فلنعد إلى الأرض التي انبثق منها هذا الصخر، أرض هوسيس ديل باركي. هذه الحجارة نادرا ما تكون مضيافة، فالوديان الصغيرة هي أشبه بمبان ضخمة تعج بالجيران، وهم متنوعون كالحيوانات التي تندرج ضمن لائحة الكائنات الحساسة أو المعرضة للخطر. هذه هي حال النسر المصري أو الصقر الجوال. النسر الصغير ذو الظهر الأبيض يعيش في الكهوف المتعذر بلوغها. هو يحلق عادة فوق الوديان الضيقة ويراقب مدخل منزله. الصقر لا يعيش في مكان بعيد، فهو يرضى بسلسلة صخور تحت الماء تفقس صغاره في بداية فصل الربيع. لكن عدة حيوانات تعيش في هذا المكان، فطيور الغراب تستخدم نفس العشاش مع مرور السنوات. وكما تفعل عدة طيور تقصد زاوية في الممر الضيق. هي ترزق عادة ب3 أو 4 صغار في فصل الربيع، وتبقى العائلة مجتمعة عدة أشهر تحت مراقبة مشددة من الأهل. غراب الزيتون يبحث عن فجوات صغيرة. هذه المجموعة تعيش في شقوق الصخر. يراقب دخولهم وخروجهم الغراب الأعصم الفضولي ذو المنقار الأحمر. هو ينتمي إلى عائلة الغربان. إن أمعنا النظر في منقاره يمكن توقع أنه اختصاصي. هو يستخدم هذه الأداة الرقيقة التي منحه الله إياها للبحث عن الحشرات، بالإضافة إلى أنه نوع ينتشر في المرج قرب الممرات الضيقة. ولقد اكتشفنا أيضا عصفورا صغيرا يرفرف ببراعة في زوايا الوديان الصغيرة. إنه الخطاف. هو يبني عشه بالوحل على جزء متدل من صخر يحميه من المطر والشمس. صغاره تعيش بأمان داخل هذا المكان الأملس.
ولكن عندما يحين غروب الشمس تخرج الحيوانات آكلات اللحوم من مخابئها. تختبئ الزريقاء في ثقوب الوادي الضيق، وسلوكها الحذر يجعلها تخوض حياة ليلية. إنها رشيقة وتخبئ مخالبها القابلة للانكماش حتى ساعة الصيد كما تفعل الهررة. فلنعد إلى النهار وإلى أعلى الوادي الضيق. ها نحن نشاهدها الآن. تكرس النسور الجزء الأكبر من السنة لتنفيذ المهام عندما يكون نمو الصغار بطيئا. هي تستغرق 4 أشهر لمغادرة العش، واليوم يشعر الصغير بالجوع. حان وقت البحث عن الطعام. ليس من الصعب ملاحظة السرب الذي ينتقل فوق السهل كل يوم. تأخذ الرعاة قطعانها للبحث عن الأعشاب المغذية. أحيانا يموت خروف مريض أو كبير السن هذا الصباح، وهذا رزق يسوقه الله تعالى للنسور التي ستأكل حاجتها وتأخذ الطعام إلى أعشاشها. هذه الكائنات الجائعة تناضل من أجل كل لقمة. عندما تشبع تركن للهدوء. يبدو أن الطعام يكفي للجميع. في الوقت الحاضر اختفى الخروف في المستنقع، لكن بقاياه قد تبعثرت وتمزقت والتهمتها الكائنات المختلفة. الحياة مفعمة في هذا المكان، لكن المستنقعات من حجر الكرز تبدو متجعدة كما لو أنها مهجورة، ومع ذلك ترتكز قيمة جمالها على شكلها البسيط. هنا أيضا بعض النباتات السلحبية الرائعة التي تنمو في أرجاء المنطقة. طائر الكروان اختار هذا المكان ليعيش فيه، وقد منحه الله تعالى القدرة على التمويه، وريشه أشبه بقطعة من الأرض، والأمر كذلك بالنسبة لبيضه. ومع ذلك يحتفظ البربري بعدة أسرار، أحدها يتعلق بهذا السرعوف المشهور بإمبوزا. هو أيضا يعيش بتمويه يساعده في التقاط ضحيته المتوفرة، مع أنه لا يتمكن دائما من صيدها. البربري القوي لديه أعداء، فالعقرب قد يقبض على حيوان صغير مستخدما مخالبه الفعالة، لا مجال للهرب. فالعنكبوتي العنيف يمتصه على مهل بعد تصفيته. تمضي العقارب النهار بأكمله مختبئة داخل الحجارة. هذه السهول الصخرية مناسبة لها تماما.
في الوقت الحالي تطعم عصفور السغنة صغارها، وألوان هذه العصافير نافعة لها فعلا للاختباء. بعد إطعام الصغار تزيل ما قد يجذب العدو الجائع. لكن الكبرة ذات العرف ما زالت تحتضن صغارها، فخلال الربيع تصيد عدة أنواع من الحشرات لتغذية نسلها. يشاهد العديد منها في المزارع بجانب الوديان الضيقة. هنا يرتبط السكان كذلك خلال فصل الربيع، وتنمو المحاصيل النباتية الواحدة تلو الأخرى. لقد أزالوا الحجارة التي تعيق عملهم وكدسوها، ورويدا تكونت هضاب صغيرة تناسب هذا المكان. داخل الهضاب تختبئ مجموعات من الحيوانات، والهدهد يخبئ عشه في متاهة داخل الهضبة. هكذا يكونون بمأمن بعيدا عن المفترسين والشتاء القارس. ينمو العرعر أيضا داخل الهضاب، وهو يشكل رقعة منفسحة من أرض تجذب أنواعا أخرى من الطيور، كالطيور ذات الحناجر البيضاء أو الدقناش الشامي. هذه الطيور تتصرف كالطيور الجارحة، ويمكنها صيد الحشرات والسقاية الصغيرة وعصافير أخرى. في هذه الأثناء تتناول أحد الجنادب. بجانب الأشجار من فصيلة العرعر هناك غابات جميلة من الصنوبر تمتد وراء المتنزه. إنها تقاوم بشدة خشونة السهل الواسع المرتفع الحرارة والبرد، وفي الوقت الحاضر يكافح هواة الراتنج لاستخراج عصيرها اللزج. مسلحا بالأدوات القديمة يضرب هاوي الراتنج جذع شجرة الصنوبر فتفرغ الشجرة فورا الراتنج الذي يساعد بقدرة الله تعالى في شفاء الجروح وحمايتها من الحشرات والإصابات. تسقط قطرة الراتنج داخل أوعية وتجعلها الحرارة تتدلى، لكنها تشكل أيضا أول عاصفة فصلية. بعد هبوب العاصفة تتكدس المياه في أحواض صغيرة. حان الوقت لإرواء ظمأ العطاشة، وتقترب الحيوانات مستغلة وجود المياه التي ستتبخر بعد بضع ساعات. ومع ذلك هناك مكان لا ينقطع فيه الهواء البارد باعتدال والماء. تحت ملجأ النسور تطوق الوديان الضيقة النهر والغابة. الصغير الذي بات بحجم والديه تقريبا يحدق في النهر الذي يقع بين جدران صخرية. فصل الربيع على وشك النهاية. تساهم طبيعة مناخ هذا المكان الرائع بتعدد الحيوانات القاطنة، ويحافظ خشب الحور وجار الماء والصفصاف على جو رطب وبارد. ينزل الرعاة إلى هذه المنطقة مع قطعانهم عند هبوب الحرارة في النهار، فيستفيد غراب الزيتون من هذه الفرصة لصيد الحشرات التي تبقى متيقظة مختبئة.
الغابة الضفية هي ملجأ لعدة أنواع من العصافير التي تحتاج إلى غطاء أوراق النباتات ومخازن الحشرات والبذور التي قد نجدها أينما كانت. ففي أوج فصل الربيع تكون الحياة في أوجها. الصغنج يكافح لإنهاء عشه، لكن الصافر الذهبي منهمك في إحضار الطعام لصغاره. هنا يمكنه إيجاد كمية كبيرة من الطعام لتنمو بشكل أسرع. في قعر الوادي الضيق يجري النهر الذي يعتبر العنصر الذي جعله الله سببا في جمال هذا المكان. وقد ساهم في تآكل الصخور ونحت حجر الكلس، مشكلا بذلك نظاما بيئيا آخر ساهم في إغناء النباتات المتعددة والحيوانات التي تسكن المتنزه. وتبلغ مساحة النهر من دون الحدود حوالي 24 كيلومتر، وهي مساحة كبيرة من المياه تنتهي بخزان بورغو ميلودوف. تعيش التورتة على هذه النقطة المرتفعة حيث يمكن رؤية قمم الجبل. إنه مكان يمتاز عن بقية الأمكنة بسبب مياهه المنعشة، مع أن الحيوانات تطوف خلسة في النهر وتسبح على طوله. في اتجاه مجرى النهر حيث تتجمع المياه وتخف سرعته نشاهد أسماكا نهرية من فصيلة الشمبوتيات والسلطعون معا تبحث عن طعام يجرفه التيار. إلا أن النسور تشاهدها من الأعلى. لقد انتهى فصل الربيع وما زالت مناطقه النائية خصبة، ومع وثبته الأولى ستبدأ حياة جديدة. بعد ثوان قليلة سيغادر باتجاه لاس هوسيس، وقد تزدهر الحياة البرية في ذاك المكان بإرادة المنعم سبحانه.